الخير وتركي. يا هلا مساء الخير. وش اللي يعين المسلم على الثبات؟ الثبات له أسباب كثيرة تعين المسلم أنه يثبت، لكن من أعظم أسباب الثبات مثل هذه الاجتماعات الطيبة، تجتمع في بيت الله سبحانه وتعالى. الاجتماع هذا يقوي الإنسان. الشيطان يحرص أن المسلم ينفرد بوحده حتى يتسلط عليه، ولهذا يكون الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. ينبغي للمسلم أن يحرص على مثل هذه الاجتماعات، لما تجتمع بأصحابك تقرؤون كتاب أو تقرؤون قرآن أو تفتحون موضوع ديني وتتناقشون فيه في بيت الله سبحانه وتعالى، هذا سبب عظيم جدا يعين المسلم على الثبات. ولهذا القاعدة تقول: المسلم قوي بإخوانه ضعيف بمفرده. إذا كان وحده ضعيف، إذا كان مع الناس أصحابه اللي يعينون على الخير فيكون نشيط. ودليلها من الكتاب قول الله جل وعلا: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل.